هاي التجميعة راح يكون بيها آخر قطعة من الزجماتيك أوريو اللي هو الكيس اللي رافقني بخمس تجميعات، وهذا الفيديو راح يكون بالتجميعة السادسة والأخيرة اللي راح يكون بيها الزجماتيك أوريو. السلام عليكم، وياكم محمود، وراح نبدأ بالمذر بورد واللي هي مو اكس 570. هذا الكرتون مو مالتها. البورد اللي عندنا اليوم اسروك بي 450 ام ستيل ليجند، اللي هي تقريبا أقوى مذر بورد من فئة البي 450 ام اللي ممكن تلقاها بالسوق. تجي باربع سلوتات للرام، ومدخل ام دوت 2 جيل ثالث، ومدخل ام دوت 2 ساتا، يعني السرعات اللي يستوعبها حول ال 600 ميجا بايت. المعالج اللي هو الرايزن 5 4500 اللي يجي ب 6 تنوية و12 مسار، بسرعة أساسية 3.6 جيجا هرتز، وسرعة قصوى 4.1 جيجا هرتز، والتي دي بي مالته 65 واط. هالمعالج اشوفه ممتاز بالنسبة لسعره اذا حاب تشتري معالج جديد. اما اذا ما عندك مانع تشتري مستعمل، فالرايزن 5 3600 او 3600 اكس ينطوك تقريبا نفس الاداء بسعر اقل. المبرد خليت المبرد الستوك ويا المعجون الستوك اللي يجي وياه. الرامات اخترت اسكارد اللي اول مرة اجرب هاي الرامات، وصارت صدفة انه لونها رصاصي ويا لون المذر بورد، صار الشكل خرافي. المهم كل قطعة بمساحة 8 جيجا بايت بسرعة 3200 وبتأخير سي ال 18. الكيس اللي عندنا اليوم الاسطورة زجماتيك اوريو، الكيس اللي حيل احبه لان هو اللي رافقني بفيديوهات التجميعات، واللي كان موجود باحد الفيديوهات الاكثر مشاهدة على القناة، فلهذا السبب حيل احب هالكيس. هذا الكيس يجي بثلاث فانات مولكس ال اي دي، مو ار جي بي، ما تقدر تغير الالوان ثابته. زجاج من اليسار، من الامام مخرم. عندك عده مكانات تقدر تخلي بيها اس اس دي او اتش دي دي، وعندك من الاعلى فتحه 240 ملي اذا حاب تركب تبريد مائي او اذا حاب تركب فانات. وايضا عندك مكان المروحه الثالثه بالاسفل بالامام، بس ما راح تبين لو ركبتها او لا. ننتقل للتخزين اللي عندنا اليوم، واللي بالمناسبه اخر قطعة موجودة عندي، الانفينيتي ميموري اس اس دي بلاك اديشن 512 جيجا بايت. هذا الاس اس دي ممتاز، وشوفتكم اداءه بعدة تجميعات، وراح شوفكم اداءه لما نوصل لاختبارات الاداء ان شاء الله. هذا الاس اس دي ما يعيبه غير شغلة واحدة، انه هو ما يحتوي على دي رام، بس على الرغم من هذا الشيء سرعاته مستقرة. الباور سبلاي اللي عندنا لليوم اللي نسيت اصوره فخليت تصوير من فيديو تجميعة المعذبة، اللي هو الزجماتيك هايدرا ام 750 واط اللي يجي فولي موديولر بكفاءة 80 بلس برونز. هالباور سبلاي ممتاز، حيل احب هالباور سبلاي وانصح به في حالة كنت انت تتجمع بنفسك. كرت الشاشة اللي عندنا اليوم الايسوس تاف جي تي اكس 1660، اللي هو نفس الكرت اللي سويت عنه الفيديو السابق وشلون عالجت مشكلة الحرارة بيه، وشوفتكم الطريقة اللي استعملتها حتى اعالج بيها مشكلة الحرارة بهذا الكرت. راح تنصدم لما تشوف انه هذا الكرت قدر يشغل العاب ما المفروض يقدر يشغلها، مثل الان ويك 2. وراح نبدأ بالاختبارات. اول اختبار عندنا اليوم واللي هو اختبار الاس اس دي، مثل ما تشوفون قدامكم كريستال ديسك مارك وكريستال ديسك انفو. الامور حلاوه، كل شيء تمام، السرعات جيده جدا بالنسبه للساتا اس اس دي. وهسه راح اترككم ويا اختبارات الاداء بالالعاب.
Leader, left flank! Behind you! What's your right? From behind! Incoming! That's dumb luck right there.
En caso de lluvia ácida, se recomienda a quienes padezcan problemas respiratorios que se queden en casa. Let's head down the hill to the crime scene. Hey, Casey. You putting me in charge. Why now? Look, Anderson, you're a better detective than I am. You've cracked cases that had the rest of us baffled. I don't want to slow you down. Are you thinking of retiring? You know what happens to cops who say this is their last case. Mm-hmm. Real funny, Anderson. Fucking nature. Gives me a headache. There's too much sky. Not a bad place to get murdered. If getting back to nature is your thing. Damn. Should have brought an umbrella. I like the rain. The only thing around here that feels like home. مثل ما شفتوا أداء التجميعة ممتاز. لو كان عندي وقت مفتوح كان راح أقدر إنه أخلي أسعار أفضل، إنه أختار قطع أفضل وإلى آخره. المهم أعرف إنه راح تكتبوا لي بالتعليقات كان من الممكن إنه تقلل سعر المذر بورد وتقلل سعر الكيس وتاخذ باور سبلاي أقل، لأن الباور سبلاي أوفركل على هاي التجميعة. كان من الممكن تاخذ معالج أرخص أو معالج مستعمل وتحط كرت شاشة أقوى وتحصل فريمات أكثر. نعم ممكن تسوي هالشي. هل أنا عن نفسي أفضل إنه أسوي هالشي؟ لا. ومثل ما شرحت بفيديو ردي على تعليقاتكم الجزء الثاني وضحت إنه التجميعات فعليا هي أذواق، فإذا ما تتفق إنه هاي التجميعة خرافية هذا ذوقك وعادي أفهم هالشي. عن نفسي الأولوية عندي هي قابلية التطوير وليس الأداء. قابلية التطوير بالنسبة لي أهم من الأداء. هاي التجميعة من السهل جدا إنه تطور المعالج بيها، من السهل جدا إنه تطور الكرت، من السهل جدا إنه تطور الرام، التخزين، كل شيء بهاي التجميعة قابل للتطوير. الحدود الوحيدة اللي ممكن راح تعيقك اللي هي جيل المذر بورد، بس لا تزال الخيارات مفتوحة أمامك من الجيل الرابع الخامس، سواء رايزن 7 رايزن 9 حتى، بحكم إنه هاي المذر بورد ممتازة وتقدر إنه تشغل حتى رايزن 9 بس أعتقد بدون كسر سرعة. فنعم تقدر بنفس السعر إنه تقلل من بقية القطع وتخلي كرت شاشة أقوى وتحصل أداء أعلى. أنا عن نفسي ما أحب أسوي هالشي. في حالة أنت تتجمع بنفسك وجمعت مثل هالتجميعة، إذا عندك فلوس أكثر أنصح إنه تخلي كرت شاشة أقوى مثل ال RTX 2060 سوبر، ال RX 6600، ال RX 5700، كلها خيارات ممتازة. المعالج يفضل إنه تاخذ رايزن 5 3600، راح توفر تقريبا أعتقد $15 أو $20 هيك شيء هالحدود، وراح تحصل نفس الأداء تقريبا. بالنسبة للمذر بورد أصلا ما راح تقدر تلقى مذر بورد بهاي الجودة. هاي البورد نوعا ما نادرة بالسوق إنه تحصلها بسعر منطقي. وبالنسبة للباور سبلاي ما أنصحك تسترخص بالباور سبلاي. إذا أنت بالعراق وحاب تشتري تجميعة، موقعنا للتجميعات موجود بالوصف okamicomputers.company.site، ضمان أسبوعين، توصيل متوفر لكل محافظات العراق، تجميعات أكثر جاية بالطريق إن شاء الله. وبالنسبة لتجميعة المعذبة بحكم أنه طولت سويت عليها تخفيض نهائي، هذا أقل سعر أقدر أبيع بيه. في حالة أنه ما انباعت بالأسبوع الجاي على الأغلب أنه راح أفلشها وأستعمل قطعها بتجميعات ثانية. فإذا حاب تاخذ تجميعة المعذبة راسلنا حتى تحجزها. ملاحظتين قبل لا أنهي الفيديو عن هاي التجميعة. أول شيء كروت أيسوس تف، أول ما تشغل البي سي المراوح مالت الكرت راح تشتغل بأعلى سرعة، بسرعة 100% لمدة 3 إلى 4 أو 5 ثواني تقريبا، بعدها راح ترجع تهدأ لما يشتغل النظام. والملاحظة الثانية عن هاي التجميعة إنه صوتها نوعا ما مزعج لما تكون تحت الضغط، بس إذا لابس سماعات نوعا ما راح تسمع صوتها أصلا. فبس والله إذا عجبك الفيديو شوف هذا الفيديو اللي شرحت بيه كل شيء يخص المعالجات، أو هذا الفيديو اللي شرحت بيه كل شيء يخص الشاشات. شكرا على دعمكم، نشوفكم بالفيديو الجاي.